بحضني يا ولدي أني أمك المفجوعة وبالراحة على الوالد تراه مكسر ضلوعة أني من عاشر فادي عليكم ما سكن روعة عزيز انت وعز مناك صبط المصطفى العدنى. يقول جاوبها الشاعر يا يما أبو يا حسين صعب عيونك تنظرا لأن الخيل ما بقت إليه ضلوع بالمرة وأنا مرتاح يا عم يا يما خليني على صدرا ترى فراق بيذبحني أشد من ذبحتي عطشان.